بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنكمل كلامنا عن نصوص محرفة مهمة ومؤثرة. في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وأغلب النصوص اللي احنا هنطلع عليها النهاردة موجودة في البحث بتاع الشيخ عرب، ربنا يحفظه ويبارك فيه، البحث اللي اسمه المخطوطات نسخ أم أقانيم. وفكرة البحث باختصار هو إن الشيخ عرب كان بيقارن ما بين ترجمة الفان دايك والمخطوطات الثلاثة الرئيسية الأهم للكتاب المقدس: المخطوطة السينائية والفاتيكانية والسكندرية. والشيخ عرب ربنا يحفظه ويبارك فيه كان عنده منهج معين في الدراسة أو المقارنة ما بين الفان دايك والثلاث مخطوطات الرئيسيين دول. منهج الشيخ عرب هو إنه كان بياخد المسيحي على قد عقله، إن ترجمة الفان دايك هو اللي بيمثل النص الصحيح للكتاب المقدس، لكن في خلاف ما بين المخطوطات الثلاثة الرئيسية: السينائية والفاتيكانية والسكندرية في ناحية، وترجمة الفان دايك في ناحية. فبالتالي ايه اللي حصل؟ في ناس وحشين، اشرار، كفار، فجار، حرفوا المخطوطة السينائية والفاتيكانية والسكندرية بحيث ان المخطوطات دي ما تكونش شبه ترجمة الفان دايك. وليه بقى تم هذا التحريف؟ يعني ليه النصوص موجودة في الفان دايك وتم حذفها من هذه المخطوطات القديمة؟ المفترض ان العكس هو اللي صحيح، ان ترجمة الفان دايك هو النص المحرف، وان اقدم المخطوطات واصحها ما فيهاش هذه النصوص. فليه تمت الاضافة على المخطوطات فيما بعد؟ مش لماذا تم الحذف من المخطوطات القديمة؟ ايا كان، احنا بنتكلم عن تحريف الكتاب المقدس. في نصوص مش موجودة في اقدم المخطوطات موجودة في الفان دايك، واحيانا العكس، في نصوص موجودة في المخطوطات الاقدم مش موجودة في الفان دايك. وزي ما قلت قبل كده، المخطوطات القديمة ما بينها وما بين بعض آلاف الاختلافات. المخطوطات المتأخرة ما بينها وما بين المخطوطات القديمة آلاف الاختلافات، وهكذا. الدنيا خربانة من كل اتجاه. لكن حبيت ألفت النظر لطريقة المقارنة علشان خاطر الطريقة دي بتفرق. هو النص كان موجود واتحذف، ولا النص ما كانش موجود أصلا واتضاف؟ علشان خاطر نجاوب على السؤال الذهبي الجوهري الرئيسي: ما هو تفسير ظهور القراءات الأخرى؟ تفسير ظهور القراءات الأخرى يا إما هي ما كانتش موجودة ثم تم إضافتها، أو كانت موجودة ثم تم حذفها، أو زي ما هنشوف في بعض الأمثلة إن في كلمات تم تبديلها. فيا إما الكلمة دي كانت هي الأصل وتم تبديلها بكلمة أخرى، أو الكلمة الأخرى كانت هي الأصل وتم تبديلها بالكلمة الأولانية. أيا كان، المهم إن الترتيب ده انهي اللي كان الاول وبعد كده اتحرف بيفرق، علشان تيجي تفكر هو ليه التحريف ده حصل، وما مدى اهمية هذا التحريف، او ايه السبب ليه النساخ عملوا كده. اول نص معانا النهاردة من انجيل مرقس 15:28 في ترجمة الفان دايك. النص بيقول: فتم الكتاب القائل واحصي مع اثمة. النص ده بالكامل غير موجود في أقدم المخطوطات وأصحها. طبعا أنا باخد الترجمات المختلفة دي زي ما قلت من برنامج الإيسورد. برنامج الإيسورد ما بيبينش إن الترجمة العربية المشتركة بتحط النص ما بين قوسين مربعين، ولما بنرجع لمقدمة الترجمة العربية المشتركة بنلاقي إن أي نصوص ما بين قوسين مربعين ده معناه إن النص مشكوك فيه أو غير موجود في أقدم المخطوطات وأصحها. ترجمة الحياة بتضيفه، الإنجيل الشريف بتضيفه، أيا كان. في عندنا هنا النسخة اللي هي الجريك نيو تestament with variant readings في برنامج الإيسورد، بتبين تي اس بي جنب كل النص. وقلنا تي اس بي، التي معناه التكستس ريسبتس بتاع روبا، مش فاكر مين، والاس ده النص المستلم بتاع سكريفنر، والبي ده البيزنطيان ماجوريتي تكست. يعني المخطوطات المتأخرة كلها بتضيف النص، لكن أقدم المخطوطات وأصحها ما فيهاش النص. دي صورة من الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن. أنا عندي الفيفث، لكن دي صورة من برنامج ليبرونكس.
الليبرونكس اللي عندي ما فيهوش غير الفورث ريفايزد اديشن، لكن كان اسهل بالنسبه لي واسرع علشان اطلع الصور ان انا ارجع للليبرونكس يعني. فده النص بتاع متى 15:27، بعديه على طول 29، مفيش 28. ولو شفنا الهامش ده رقم 4 هنلاقي ان النص بالكامل 28 اوميت فيرس بتقدير ايه، يعني العلماء متأكدين ان النص محذوف. ده مش موجود في السينائية والسكندرية والفاتيكانية والأفرايمية وبيزا ومخطوطات تانية، السوريانية السينائية والقبطية الصعيدية والبحيرية وكذا. طب النص موجود فين؟ موجود في مخطوطات أخرى متأخرة، وموجود في مخطوطات كتير. ودي نقطة مهمة قلت عليها قبل كده، إن الشكل المحرف، الشكل الخاطئ، الشكل الفاسد، الشكل الغلط بينتشر في الغالبية العظمى من المخطوطات. يعني للدرجة دي كتاب النصارى تأثر جدا بالتحريف. هو النص ده المفروض يكون موجود ولا لا؟ المفروض ما يكونش موجود، لأن الأقدم والأصح ما فيهاش. طبعا هنا بيقول لك سي إشعياء 53:12 وسي لوقا 22:37، ودي نقطة مهمة ومش عايز أدخل في تفاصيل عشان بعض النصارى بيقولوا حذف النص ده أو عدم وجوده في الحتة دي غير مؤثر لأنه موجود عندنا في لوقا 22:37. أنا قلت فيما بعد هبقى أعمل فيديوهات تفصيلية نتكلم فيها عن كل مشكلة وندرسها بالتفصيل وهكذا. بعض النصارى بيقولوا أصل النص موجود في لوقا 22:37. طيب هم ليه أضافوها هنا في النص بتاع مرقس 15:28 اللي هي وأحصي مع أثمة؟ طبعا المفروض ان دي عادة الكثير من كتبة الأناجيل، ان وقائع العهد الجديد بيحاولوا يشوفوا ليها مقابل في العهد القديم علشان العهد القديم يكون اتنبأ بأحداث العهد الجديد. فهنا أقل ما يقال إن دي مشكلة هارمونايزيشن. مشكلة هارمونايزيشن يعني إيه؟ يعني في كاتب إنجيل وجد هذه الأحداث نبوة في العهد القديم، لكن كاتب إنجيل آخر لما قرأ هذه الأحداث أو لما سردها في إنجيله لم يجد إن هذه الأحداث بتشير إلى شيء في العهد القديم أو عبارة عن تحقيق نبوة. فبقت هارمونايزيشن إن زي ما كاتب إنجيل لوقا شافها نبوة العهد القديم بيتحقق هنا، فرح بعض النساخ المتأخرين أضافوا الكلام ده، يبقى هذا الإنجيل هو أيضا رأى نفس ما رأى كاتب الإنجيل الآخر، إن هذه الأحداث تحقيق لنبوة حصلت في العهد القديم. مش قضيتنا دي دلوقتي، المهم إن في تحريف، والتحريف ده أكيد مهم وأكيد وراه سبب، والنساخ ما كانوش بيلعبوا في المخطوطات ويضيفوا أشياء عمدا كده هميوني هبل أي كلام. لا، كان دايما في هدف وكان دايما في أهمية علشان ده يحصل، ولو ما كانش في أهمية ما كانوش أصلا حرفوا. النص اللي بعديه نص جميل جدا في متى 18:11، لأن ابن الإنسان قد جاء لكي يخلص ما قد هلك، وفيها إشارة ظريفة إن المسيح جاي من أجل الخلاص وينقذ الهالكين والكلام ده كله. طبعا في متى 18:11 في اليسوعية النص محذوف، لكن قاموا بتقسيم النص اللي قبله متى 18:10 على حتتين. وطبعا النص في العربية المشتركة محطوط ما بين قوسين مربعين، وهنا برضو بنلاقي الجريك نيو تestament with variants بيبين لنا ان النص بالكامل إضافة لاحقة. فهنا ده الجريك نيو تestament fourth revised edition، عندنا لوقا 15 من 3-7، احنا في متى هنا، فبيقول لك يعني ده المقابل له. القصة دي في متى ليها مقابل في لوقا، وبالفعل هنا متى 18:11 هنا بتلاقي الرقم 10 وبعدين الرقم 12 و11 مش موجود. فلما تبص في الهامش بعد كلمة أورانويس هتلاقي في الهامش ان النص المفروض يكون محذوف بتقدير بي يعني احنا مش متأكدين قوي بس غالبا احنا صح. النص ده غير موجود في السينائية وغير موجود في الفاتيكانية وغير موجود في مخطوطات تانية ولاتينية وسوريانية السينائية وقبطية الصعيدية. ولاحظ ان السوريانية السينائية كمعلومات كده يعني على الطاير، السوريانية السينائية اقدم نص سورياني، والقبطية الصعيدية اقدم نص قبطي، وبعدين في عندك بعض الاباء. طب اضافة النص وبعدين في اكتر من شكل، في طويل وفي قصير. المهم ان في اضافة هنا موجود في بيزا واشنطن وكذا. ليه بقت بي مش ايه؟
علشان لما بيزا تتفق مع واشنطن تتفق مع مخطوطات تانية الدنيا يعني صعب شوية. هنا برضو عندك النص موجود في الفولجاتا، نص موجود في السوريانية الكوريتونية والفلسطينية، وموجود في الأرمينية والجورجية، وموجود في اللاتيني بكثرة. فواضح ان النص ده مضاف من بدري. لكن بما ان السينائية اتفقت مع الفاتيكانية عند الغالبية العظمى من العلماء، اتفاق السينائية مع الفاتيكانية يعني الموضوع خلص. في عندك الإضافة اللي شبه اللي موجود في لوقا 19:10، وبرضو أغلب المسيحيين هيقولوا لك ايه يعني لما النص مش موجود هنا في متى 18:11 موجود زيه في لوقا 19:10. لكن النص في لوقا 19:10 ملوش اي علاقة بالصلب والفداء. يعني اقصد انه هو مشكلة هارمونيزيشن، لكن لما هارمونيزيشن يعني توفيق، مشكلة توفيق ما بين الاناجيل. عندنا شكل موجود في لوقا، شكل تاني موجود في متى شبهه لكن ناقصه حاجة، فناخد اللي احنا بنلاقيه ناقص في متى ناخده من لوقا، مفيش مشكلة. وده برضو تلاعب وتحريف وفجر يعني في الموضوع. لكن الفكرة ان النص لما بنلاقيه في لوقا بنلاقي ان له دلالة مختلفة شوية، فناخده من لوقا نحطه في السياق في متى يدينا دلالة تانية. وزي ما قلت الكلام ده هنتكلم عنه بالتفصيل لما نيجي نتكلم عن كل مشكلة على حدة. مشكلة ان المسيح ابن الله، المفروض ان كلمة ابن الله دي اقوم عامل عليها بولد ومعلمها بالاحمر عشان تعرف ان هي دي المشكلة. يعني مرقس 1:1 افتتاحية انجيل مرقس بدء انجيل يسوع المسيح ابن الله. كلمة ابن الله دي غير موجودة في اقدم مخطوطات واصحها وفيها مشاكل. الانجيل الشريف وكتاب الحياة بيخلوها، واغلب الاناجيل بيخلوها، لان المشكلة زي ما هنشوف ان اضافة ابن الله دي ليها تقدير سي. عندنا A و B و C و D، وزي ما قلت قبل كده في فيديوهين بتكلم فيهم عن الجريك نيو تestament 5th revised edition، فممكن تراجع بقى الاختصارات والدنيا دي عاملة ازاي. المهم ان كل شكل العلماء بتوع الجريك نيو تestament بيختاروه بيدوله حرف، الحرف ده بينوب عن مدى موثوقيتهم في اختيارهم. فهنا بيدوله تقدير سي معناها لو ادينا ل A 95 يبقى B 85 يبقى C 75 او 65، ودي معناها 50-50. فالمشكلة صعبة نوعا ما رغم انها مش موجودة في اقدم مخطوطات واصحها. انا دايما بقول ان في مشكلة اولا في الدلالة اللاهوتية لابن الله، وعملت فيديو عن الموضوع ده ضمن سلسلة مدخل الى دراسة المسيحية. هل لقب او لفظ او مصطلح ابن الله لما يتم اطلاقه على المسيح ده له دلالة لاهوتية؟ دلالة لاهوتية يعني دليل على ألوهية المسيح؟ مش بالضرورة. لكن برضو بتحس ان العهد الجديد فقير في بيان ان المسيح ابن الله. وتحس، ودي نقطة مهمة، ان في بعض الاناجيل بتستخدم المصطلح ده اكتر من اناجيل تانية، ويمكن مرقس من الاناجيل الاقل اللي ما بتستخدمش ابن الله كتير. المهم هنا تم اضافة ابن الله فيما بعد ليه؟ للتأكيد على هذا اللقب. هو يسوع المسيح ابن الله، ودي نقطة مهمة انه ابن الله، ولازم نأكد على الحتة دي من بداية الانجيل. لما نيجي نشوف هنا في الجريك نيو تestament ارخيتو يو انجليو يسوع خريستو هيو ثيو، محطوط ما بين قوسين مربعين. ما بين قوسين مربعين يعني مشكوك فيه، وفي هامش رقم 1. نشوف الهامش هتلاقي بعد كلمة خريستو اللي هي يسوع خريستو يسوع مسيح تم اضافة ايه؟ هيو ثيو. هيو ثيو ده ايه اللي بيأيد الشكل ده. خلي بالك هنا الجريك نيو تestament بتقول هو ده الشكل الأصح بس مشكوك فيه، عشان كده بيحطوا ما بين قوسين مربعين. أصل ده موجود عند مصحح السينائية الأول، وموجود في الفاتيكانية، النص موجود. وخلي بالك المصحح الأول السينائية لما تيجي تشوف صورتها وهنعرضها في فيديوهات تانية، النص كده محشور ما بين السطور، هيو ثيو مش موجود في الأصل. فقال لك دي المخطوطات اللي بتقول هيو ثيو. طب خريستو هيو تو ثيو بأداة تعريف قبل ثيو علشان يبقى ابن الإله بالألف واللام كده بأداة التعريف، موجود في السكندرية. طيب فين المخطوطات اللي ما فيهاش؟ اهي النص مختوم عند خريستو
السينائية في شكلها الأصلي، والسوريانية الفلسطينية، وبعض مخطوطات القبطية الصعيدية وكذا، وبعدين اقتباسات لآباء كثر. ده في حتى مخطوطة ما فيهاش كلمة المسيح، فيبقى بدء إنجيل يسوع، بدء إنجيل يسوع في بعض اقتباسات إيريناوس اليوناني واللاتيني وأبيفانيوس. حوار يعني. المهم في النهاية ان انت اقدم مخطوطة لإنجيل مرقس ما فيهاش لقب ابن الله، وبعض مخطوطات القبطية الصعيدية، يعني احنا بنتكلم عن إضافة مبكرة جدا جدا. هم بيقولوا لا، ده بما انه موجود في السينائية والفاتيكانية ومعاهم بيزا، يعني في عندك توزيع جغرافي، يبقى اكيد ابن الله دي اصيلة. طب ما هو تبرير عدم وجودها في السينائية؟ دي نقطة مهمة، وانا بعتقد ان السؤال ده بيكشف القضية، يعني السؤال الذهبي: ما هو تبرير وجود الاشكال الاخرى؟ هل الناسخ كان الاسهل او من ضمن الاعمال اللي كان ممكن يعملها انه يحذف اللقب ولا يضيفه؟ انا بقول غالبا هيضيفه. ايه مصلحته من انه يحذف؟ انا معرفش. وممكن كمان النص كان بيقول بدء انجيل يسوع، وبعدين تم اضافة مسيح، وبعدين تم اضافة ابن الله، وبعدين تم اضافة اداة التعريف قبل الله، وهكذا. يعني انا ممكن ارتب القراءات دي بتصور تاني. ما علينا، مش دي قضيتنا دلوقتي. المهم ان دي مشكلة وحواليها تحريف، فيها تحريف. في متى 27:35 نفس مشكلة وأحصي مع أثمة: ولما صلبوه اقتسموا ثيابه مقترعين عليها. وبعدين عندك إضافة جزء حلو كده: لكي يتم ما قيل بالنبي اقتسموا ثيابي بينهم وعلى لباسي ألقوا قرعة. نفس الفكرة، ان عايزين نخلي كاتب الإنجيل وخصوصا إنجيل متى معتاد على هذا، انه كل شوية يشوف حاجة حصلت في العهد الجديد يقول لك اصل ده حصل علشان يتم اللي اتقال في العهد القديم، ويبقى اللي حصل في العهد الجديد نبوة عن اللي كان مكتوب في العهد القديم. متى معتاد على كده. اقدم مخطوطات وصحها ما فيهاش اللفتة دي، ان يا جماعة هم صلبوه واقتسموا ثيابه مقترعين عليها لكي يتم ما قيل بالنبي اقتسموا ثيابي بينهم وعلى لباسي ألقوا قرعة. الزيادة دي محذوفة من الإنجيل الشريف وكتاب الحياة واليسوعية والعربية المشتركة، وبنلاقي ان دي إضافة مختص بيها التكستس ريسبتس، النص المستلم هو اللي بيتفرد بالإضافة دي. نيجي نشوف كده، احنا بنتكلم عن متى 27:35. في إضافة رقم 10 هنا في الهامش، الإضافة الطويلة. نيجي نبص، النص مختوم عند الكلمة دي في تقريبا الغالبية العظمى في الأقدم والأغلب. شوف الكلام: في الأقدم السينائية، السكندرية، الفاتيكانية، بيزا، واشنطن، مخطوطات أحرف كبيرة. الغالبية العظمى من النص البيزنطي اللي هو نص الأغلبية برضو بيقول كده. كتابات أو مخطوطات القراءات الكنسية: اللاتيني، الفولجاتا، السريانية، الفلسطينية، وكذا ولا. طب وبعدين في إضافة بسيطة كده، وبعدين الإضافة الكبيرة اللي هو بيشير إلى المزامير 22:19، وموجود شبهه في يوحنا 19:24. نفس فكرة الهارمونيزيشن. الإضافة دي موجودة فين؟ موجودة في بعض المخطوطات، وموجودة في بعض مخطوطات الأحرف الصغيرة وهكذا، وموجودة في اللاتيني، بعض اللاتيني، والفولجاتا الكلارومنتية، والسوريانية الهيراكلينية وكذا. ليها بعض شواهد، بس الأقدم والأغلب ما فيهاش. برضو نفس الفكرة، فكرة الهارمونيزيشن وحدها دي مشكلة، ان في اختلافات ما بين كتبة الأناجيل. كاتب إنجيل متى لما دون هذه الواقعة لم يرى فيها إنها نبوة عن أحداث عما قيل في العهد القديم، أو على أقل تقدير لم يصرح بهذا. كاتب إنجيل تاني صرح بهذا، وأيا كان هنتكلم في التفاصيل في فيديوهات تانية. رومية 14:10: تحريف بيحصل كتير. وأما أنت فلماذا تدين أخاك؟ أو أنت أيضا لماذا تزدري بأخيك؟ لأننا جميعا سوف نقف أمام كرسي المسيح. طبعا فكرة ان المسيح له كرسي وتلاميذه كمان ليهم كراسي، وان هم هيدينوا ودينونة المسيح في العهد الجديد
للناس مش دليل على ألوهيته. وده فهم عقيم لبعض المنصرين، ان هو مين اللي بيحاسبنا يوم القيامة؟ يا اخي انت كتابك اللي انا ما بقبلش له مصداقية او موثوقية بيقول ان هذه الصفة لم يتفرد بها المسيح، الدينونة في اليوم الاخير مش للمسيح بس، ده للمسيح والتلاميذه والناس تانيين. لكن المهم ايه اللي دايما كان بيحصل؟ ان النص بيقول الله، فانا ابدل الله خليها المسيح، ويبقى فيها اللفتة اللاهوتية دي ان ما ينسب لله ينسب للمسيح، او محاولة من محاولات تأليه المسيح. بنلاقي ان كل الترجمات التانية كرسي محكمة الله، عرش الله، مش المسيح. هنا بيجي يقول لك ان النص السكندري بيقول ثيو، وبعدين النص المستلم والبيزنطي والاغلبية بيقولوا خريستو. كلمة اتغيرت. وبعدين الكلمة دي لما تيجي تبص فيها هتلاقي ان كلمة ثيو بتتكتب في اغلب المخطوطات ثيتا وأوبسلون، الحرف الأول مع الحرف الأخير ويشدوا فيهم خط. وخريستو نفس الكلام، الحرف الأول مع الحرف الأخير ويشدوا فيهم خط. ففي المخطوطات القديمة الشكل المختصر لثيو وخريستو الفرق ما بينهم حرف واحد، شيل الثيتا وحط حرف الخي وخلص الكلام. هنا في رومية 14:10 هتلاقي هنا تو ثيو، والهامش رقم 4 يقول لك ثيو بتقدير بي، لأن ده القراءة الأصلية للسينائية والسكندرية والفاتيكانية والأصلية للأفرامية وكذا. وبعدين في عندك مخطوطات لاتيني ونسخ فولجاتا مهمة، والقبطية الصعيدية والبحيرية وهكذا. وبعدين المصحح المتأخر بتاع السينائية، يعني في حد، ودي نقطة مهمة، في المصحح اللي من نفس زمن كاتب المخطوطة، وبعدين في مصححين متأخرين. يعني مثلا المخطوطة السينائية من القرن الرابع، كان يجي واحد من القرن السادس يبص على المخطوطة يراجعها، يجي يقول لك ايه ده؟ دي المخطوطة بتقول كرسي الله. لا، النص مفروض يبقى يشطب كده عليها ويقول كرسي المسيح، لأنه هو عارف النص بالشكل ده على أيامه. لكن في القرن الرابع النص ما كانش كده، فحتى المخطوطة مع الوقت بيتلعب فيها. وطبعا القصة المشهورة بتاعت المخطوطة الفاتيكانية، تعليق هامشي، النص كان بيقول حاجة وبعد كده اتحرف وبعدين رجع تاني، واللي رجعه تاني للأصل راح كاتب في الهامش يا أحمق يا مخادع، دع الكتابة لا تغيرها، أو دع الكتابة لا تحرفها، اللي هو إيه؟ سيبوا المخطوطة في حالها، بطلوا لعب في المخطوطات. طيب النص اللي بيقول خريستو مصحح متأخر مصحح متأخر، وبعدين الغالبية العظمى من المخطوطات. نختم الفيديو بالنص ده بتاع متى 6:13، الصلاة الربانية. الصلاة الربانية لما تيجي تقارنها هي مذكورة في متى ومذكورة في لوقا. لما تيجي تشوف أقدم المخطوطات وأصحها، الصلاة الربانية شكلها ايه في لوقا والصلاة الربانية شكلها ايه في متى، هتلاقي ان متى أضاف كتير على اللي موجود في لوقا. ايه الحل؟ هارمونايزيشن. صلوا انتم هكذا. هو المسيح علمنا نصلي ازاي؟ حتى دي ما احناش عارفينها. انجيل يكتبها بشكل وانجيل يكتبها بشكل، والمفروض ان دي نفس الواقعة. فبيحصل هارمونايزيشن. يعني ايه هارمونايزيشن؟ يعني توفيق، نخلي الانجيلين شبه بعض عشان ما يبانش هذا الاختلاف بشكل صارخ. لكن حتى مع ده بنلاقي اضافة لاحقة في انجيل متى مش موجود في انجيل لوقا حتى بعد الهارمونايزيشن، الذكسولوجية او الختمة، لان لك الملك والقوة والمجد الى الابد امين. ودي قرينا قبل كده اقتباس بيقول ان من ضمن اسباب التحريف ان بعض النصوص كان بيتم استخدامها في الصلاة في الكنيسة، ومع الوقت الصلاة غيرت في النص. طب هو ينفع الكنيسة تغير في الصلاة اللي اساسه نص كتابي؟ يبقى احنا الناس هتدنا، هتقول انتوا ليه بتلعبوا في النص؟ الصلاة المفروض مش كده. المسيح ما قالش الذكسولوجية دي، نضيفها على كلام المسيح علشان يبقى قالها. فتم إضافة لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. الإنجيل الشريف بتضيفها، وكتاب الحياة بتضيفها، اليسوعية بتحذفها، والعربية المشتركة بتحذفها. وادي عندك هنا بشكل واضح إن دي إضافة لاحقة. لما نيجي نبص كده في متى 6:13 هتلاقي الهامش كده رقم 4، النص بيتختم بالكلمة اليونانية دي بونيرو. العلماء متأكدين إن هي دي ختمة النص من غير الذكسولوجية،
كفاية ان السينائية والفاتيكانية اتفقوا على قراءة واحدة، وكمان معاهم بيزا، الدنيا خلصت كده. عندك كمان لاتيني، وعندك قبطي، والدياتسرون سورياني، وبعض اقتباسات آباء. طب وبعدين إضافة كلمة أمين، الفولجاتا الكلارومانتية وجيروم، وبعدين هوتي سؤاستن كذا كذا كذا، اللي هو لأن لك الملك وقع. ده موجود فين؟ مخطوطة واشنطن من القرن الخامس، يبقى دي إضافة مبكرة. وبعدين مخطوطات تانية وكذا كذا، والنص البيزنطي فيه الشكل ده وكذا وكذا وكذا. وبعدين في عندك شكل أطول كمان موجود في مخطوطة واحدة بس. الخلاصة إن الصلاة بتأثر على النص الكتابي. احنا ضفنا الذكسولوجية عشان احنا في الصلاة متعودين نقول ده، المسيح ما كانش بيصليها بالذكسولوجية، نخلي المسيح يصليها بالذكسولوجية. ده بالإضافة للهارمونيزيشن ما بين الصلاة الربانية في لوقا ومتى. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في فيديوهات قادمة بإذن الله عز وجل نكمل ذكر، مجرد ذكر وتعليقات بسيطة لنصوص محرفة مهمة ومؤثرة. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان المحتوى ده يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.